أهلا وسهلا فيكم بكل عم بيتابع مطبخ الشر. اليوم رح أقدم لكم طريقة عمل السبانخ مع الكباب. ويلا نشوف المقادير ونسويه سوا. بلزمنا كيلو سبانخ أو كيلين حسب من الرغبة. بنغسله وبننقيه كويس وبنقطع الراس منه وبنقطعه على هالشكل. هلا مثل ما واضح عندكم عندي حمص، فيكم تحطوه فيكم ما تحطوه، هو اختياري. غسلته وسلقته قبل بوقت. عندي كمان راس توم، ملح، كزبرة ناعمة مطحونة، نص كيلو لحمة مفرومة ناعمة وخالية من الدهون، وسبانخ مثل ما واضح عندكم. هلا بنشوف المقادير شو بدنا نسوي. هلا رح نعمل الكبابة، كمان بلزمني نص كيلو كبابة. رح اعملها رح نتبلها. اول اشي رح نحط لها الفلفل الناعمة المحمرة المطحونة ناعمة، والبهار الاسود، والملح. فيكن تستخدموا 7 بهارات حسب ما بدكم انتو. ونشكلهم، بنخلي الكباب ينمزج كويس مع البهارات. هلا رح نشكلهم على شكل دوائر ونشويهم بالفرن. كلاتهم لازم يكون القطع يطلعوا معنا نفس المستوى، نفس الحجم. يعني بلزمنا هو كيلو كباب، نص كيلو بنعمله على شكل دوائر، ونص كيلو رح نستخدمه هلا بتقلية السبانخ. هلا هدول رح نحطهم بالفرن طبعا لينشووا. وهيك هلا صاروا اصبحوا جاهزين عنا بعد ما نشووا. هلا رح نحط النص كيلو التاني رح بقلب السبانخ ونقليه اول شي مع الثوم والكزبرة مثل ما واضح عندكم. هلا حطينا الملح والثوم والكزبرة حتى يتقلوا مع بعضهم. هلا هيك بنقليهم مع بعضهم بعد ما حطينا الثوم، ونخليه يتقلبوا تقليبة كويسة. بعدها بنضيف السبانخ. طبعا مثل واضح عندكم عندي اللحمة هي شوي خالية من الدهون، يعني منشان اللي بيحب ما يكون هيك فيها كتير دسم. هلا راح اضيف الحمص مثل ما قلت لكم، غسلته ونقعته وسلقته قبل بوقت. وفيكم تحطوه فيكم ما تحطوه، يعني هو اختياري. انا بحس بيعطي هيك نكهة طيبة للسبانخ. هذا الشي راجع لكم. هلا رح ضيف السبانخ مثل ما واضح عندكم، قطعته كويس. هلا بنضلك عم نقلب فيه تقليبة من وقت ما تنشف معته. وهلا رح اغطيه واتركه يتنسف مع بعضه. هلا هيك اصبح عنا اياه جاهز. فيه شوية مي، رح نتركه شوي لوقت ما تنشف المي نهائيا ونشيله من على النار. وما لازم يكون فيه مي. وانا مثل ما واضح عندكم اني ما سلقته، دغري حطيت السبانخ يتقلب يكون ضل كثير فيتامينات فيه. هلا اصبح جاهز عنا. هلا هون جبت انا قالب تشيز كيك، راح احط فيه الرز. شوفوا الرز كيف مفلفل كمان. ان شاء الله راح نزلكم الرز وطريقته. بنحط اول طبقة من الرز بالقالب تشيز كيك. فيكم تستخدموا القالب، فيكم تستخدموا اي شي عندكم يعني. هلا هيك حطينا اول طبقة الرز. هلا راح احط عليها طبقة السبانخ. يا سلام على هالريحة، شي بشهي. بتمنى تجربوه تعطوني رأيكم فيه.
بنحط طبقة السبانخ كويس، بنوزع كل الأطراف. وهلا رح نحط عليها قطع الكبابة اللي شويناها قبل. نحطها هيك موزعة على هالشكل. بعدها بنفض دبجات للتقديم. وألف صحة وعافية لكم، إن شاء الله بتنال إعجابكم. ولا تنسوا تعملوا لي لايك واشتراك وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. بتمنى تجربوها وتقولوا لي فيها رأيكم.